السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لكل متابعين قناة فوق الشوية الإخبارية. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم في هذه الحلقة إخواني أخواتي غادي نتكلموا على موضوع جديد، موضوع اللي هو مهم إخواني أخواتي. الحمد لله المملكة المغربية ديالنا دائما في تطور وفي ازدهار، وديما الحمد لله ولله الحمد الفوق. وهذا الشيء اللي كيخلي بعض الدول يضربوا في السياسة المغربية وفي الاقتصاد المغربي ووحدته الترابية إخواني أخواتي. ولكن المغرب الحمد لله ديما كيوجه لهم الطعنات وكيرقد لهم اليدين مع الرجلين وكيوجه لهم الضربات الواحدة تلو الأخرى. المغرب اليوم كيفاجئهم وكيبرم صفقة جديدة مع أمريكا. بقاو معنا إخواني أخواتي، إلا عجبكم الفيديو ما تنسوناش من اللايكات ديالكم والبارطاج للفيديو وتعليقاتكم اللي كتشجعنا وكنتظروها على أحر من الجمر. وزارة الدفاع الأمريكي إخواني أخواتي كتكشف على صفقة جديدة بين المغرب وشركة الراثيون الأمريكية بقيمة 212.05 مليون دولار لفائدة المقاتلات الحربية للقوات المسلحة الملكية المغربية. فقد منحت وزارة الدفاع الأمريكية عقدا لشركة راثيون تكنولوجيز من أجل صناعة محركات من نوع F100 PW 229 لفائدة الطائرات المغربية الحربية مثل مقاتلة F16. ومن المتوقع أن يحصل المغرب على هذه المحركات في أفق سنة 2025. وكانت الولايات المتحدة الأمريكية قد صادقت في مارس 2019 على بيع 25 طائرة مقاتلة من نوع F16 إضافة إلى 29 محرك والعديد من المعدات الحربية الأخرى بقيمة مالية تصل إلى حوالي 4 ملايير الدولار. وتدخل الصفقة الجديدة في إطار صفقات الصيانة والمتابعة للأسطول العسكري الجوي للمغرب، حيث سيتم تثبيت المحركات الجديدة في المقاتلات المغربية من أجل مواكبة التطورات المتعلقة بالسرعة والليونة في الحركة لدى الطائرات الحربية العصرية. وتنضاف هذه الصفقة إلى العديد من الصفقات التي أبرمها المغرب مع الولايات المتحدة الأمريكية في السنوات الأخيرة، حيث أصبحت الولايات المتحدة المزود الرئيسي الأول للمغرب بالأسلحة في السنوات الخمس الأخيرة، بفارق شاسع عن مزودين آخرين كفرنسا والصين وروسيا وتركيا. وكان قد كشف تقرير نشره مركز السياسة العالمية الأمريكي بوليسي سنتر فور انترناسيونال أن الولايات المتحدة الأمريكية هي المزود الرئيسي للمغرب بالأسلحة خلال الفترة الممتدة بين 2015 و 2019. ووفق التقرير الذي نشره المركز المذكور في الأيام الأخيرة، فإن 91% من الأسلحة اللي اقتناها المغرب من 2015 إلى غاية 2019 فهو المصدر ديالها الولايات المتحدة الأمريكية، في حين لم يقتني من فرنسا سوى 9% و0.3 من بريطانيا من مجموع الأسلحة التي اشتراها المغرب خلال 5 سنوات. أما بالنسبة إخواني أخواتي لموضوع آخر واللي نشرته لو موند العربي، فهل يتعرض المغرب لحملة تضليل إعلامي موجهة من طرف قوة أجنبية؟
الملك محمد السادس والرئيس الفرنسي ماكرون. نشرت الجريدة الفرنسية لو موند العربي يوم الأربعاء 28 يوليوز 2021 مقالا استهلته بأن ما قيل وكتب عن برنامج تجسس بيغاسوس لم يخلق أزمة دبلوماسية بين باريس والرباط، فالدولتان لهما علاقات ثقة متبادلة وهما حليفان تاريخيان. فرغم الاتهامات اللي توجهت للمغرب بالتجسس، يؤكد كاتب المقال بقيت فرنسا حذرة، علما أن المغرب الصديق والحليف اتهمته منظمة العفو الدولية وقصص منوعة باستخدام برنامج معلوماتي التجسس على معارضين وعلى فرنسيين من بينهم الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون. كل هذه الاتهامات رفضتها الرباط لأنه ولا دليل واحد كيأكد ما يقال ضدها، وهو ما أوضحه كريستيان كامبون رئيس مجموعة الصداقة المغربية الفرنسية بمجلس الشيوخ الفرنسي. فهذا تأكيد للثقة التي توليها فرنسا للمغرب. وآخر مثال على الصداقة بين البلدين وهو الاحتفال بذكرى 14 يوليوز بسفارة فرنسا بالرباط، حيث شددت السفيرة الفرنسية بالمناسبة على ما يجمع البلدين من مصالح وتاريخ وخصائص مشتركة، معنى الدولة والتشبث بالاستقلالية وحس التضامن مع الشركاء. إنها روابط تاريخية متعددة تفيد الدولتين، ففرنسا هي الشريك الاقتصادي الثاني للمغرب وراء إسبانيا، ولكنها أول مستثمر أجنبي به، كما أن زيارة رؤساء فرنسا للمغرب من فاليري حيسكان ديستان إلى نيكولا ساركوزي كانت دائما تتوج بتوقيع اتفاقيات تعاون. يوضح الكاتب الذي أشار إلى زيارة الرئيس هولاند للمغرب سنة 2013 حين رافقه 60 من رؤساء المقاولات الفرنسية إن روابط التضامن توظف اليوم في إطار محاربة الإرهاب، حيث يقدم المغرب دعما مهما لفرنسا. يقول الكاتب: حيث بفضل المغرب تم كشف منسق العملية الإرهابية في 13 نوفمبر 2015 بباريس ساعات بعد العملية، متابعا أن الولايات المتحدة الأمريكية نفسها حيث المغرب مؤخرا على ما يقوم به في إطار التحالف ضد تنظيم داعش. إنما يروج عن برنامج بيغاسوس جاء في توقيت حاسم بالنسبة للمغرب، هو ما أشار إليه سفير المغرب بباريس شكيب بن موسى. فهل المغرب يتعرض لحملة تضليل إعلامية موجهة من طرف قوة أجنبية؟ السؤال كيبقى مفتوح وينظر إليه بجدية، لأن هناك شبكات بفرنسا معادية للمغرب، كما أن الاعتراف الأمريكي بسيادة المغرب على صحرائه يخلق توترات ويزعج الكثيرين في العالم. إلى هنا إخواني أخواتي ننهي حلقة اليوم، خليتكم على خير، ما تنسوناش من اللايكات ديالكم، والسلام عليكم.